الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أنزلنا إلا مبشرا ونذيرا. وما أنزلناك إلا مبشرا ونذيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. ما شاء الله. أحسن. झूम कर दाद दें. ويقولون سبحان ربنا سبحان ربنا سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ما شاء الله ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله وقل الحمد لله ما شاء الله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر وقل الحمد لله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن في الجنة نهرا من لبن. إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين وحسن. لعلي وحسين وحسن. عرضها ما بين يثرب واليمن. عرضها ما بين يثرب واليمن. طولها ما بين مكة والعدن. إن في الجنة نهرا من لبن. إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين. شیخ ابو القاسم نعم. آپ کھل کے پڑھیں. یہاں سایہ خارجیت ہے نہ کوئی سایہ ناصبیت ہے. ان کو معنی سمجھائیں کیا ہے. جس جگہ آپ موجود ہیں یہاں نہ خارجیت کا سایہ پڑتا ہے ابو القاسم نہ ناصبیت کا سایہ پڑتا ہے. یہاں ہم سب یہاں سیدہ کائنات سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ تعالی علیہا کے ٹکڑوں پہ پلنے والے ہیں. ان کے ٹکڑوں پہ پلنے والے ہیں. یہ بھی معنی بتائیں ان کو ترجمہ. یا علی ان فی الجنة إن في الجنة نهرا من لبن. إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين وحسن. لعلي وحسين وحسن. إن في الجنة نهرا من لبن. إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين وحسن. لعلي وحسين وحسن. أرضها ما بين يثرب واليمن. أرضها ما بين يثرب والعنان. طولها ما بين مكة والعدن. إن في الجنة نهرا. إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين وحسن. لعلي وحسين وحسن. كل من كان
يدخل الجنة من غير حزن يدخل الجنة من غير حزن إن في الجنة نهرا من لبن إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين وحسن لعلي وحسين وحسن حب أهل البيت فرض عندنا حب أهل البيت فرض عندنا وبهذا الحب لا نخشى المحال وبهذا الحب لا نخشى المحال إن في الجنة نهرا من لبن إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين وحسن لي خمسة أطفي بهم حر الجحيم الحاطمة لي خمسة أطفي بهم حر الجحيم الحاطمة المصطفى والمرتضى وابنهما